هلو بنات، اليوم وياكم الماكيرة سارة. حنسوي tutorial makeup smoky ويا ماركة فيفو. I'm in love with a cold, cold, with a cold, cold. I got it for the love, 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 love. I got it for the love, love. هسه حنبلش بال concealer، نخلي على الجفن، نوزعه بطريقة صحيحة. طبعا ضروري نستخدم ال concealer قبل ال eyeshadow على مود يثبت ال eyeshadow. هسه انا وياكم حنستخدم ال natural palette من ماركة ويبو. شوفوا الوانها كلش لطيفة، اللي حنستخدم look ال smoky بيها. هسه حنستخدم ال smoky اللي هو الاسود. هنبدي نوزع اللون ال brown مثل ما تشوفون قدامكم، هذا اللون يعني بهالمنطقة هاي هي اللي تصير على الجفن المتحرك، بس ما نصعدها هواية. ملكة جمال، ملكة جمال العالم، وملكة جمال، وملكة جمال الكون. نحاول نفتح اللون شوية، انه ندمج وياه هاللون هذا، انه لو شفنا ال smoky شوية صار غامق، نخلي بس انه كإضاءة بهالمنطقة هاي، بس مجرد تكسر اللون الأسود حتى يطلع طبيعي أكثر اللون شوية. نرجع نحاول نرتب اللون من هنا بهالطريقة هاي. هرجع استخدم هاللون جوا الحاجب. استخدم concealer جوا العين انظف فيه. concealer طبعا ما ننسى انه من ماركة ويبو. اليوم احنا كل منتجاتنا من ماركة ويبو، ماركة كلش لطيفة وسلسة بالاستخدام. هنوزع ال concealer. طبعا هو الماركة ويبو تجي بيها 3 درجات من ال foundation للبشرة الحنطية والبشرة السمراء والبشرة البيضاء. طبعا اكيد انه انا بما انه انا بشرتي حنطية حستخدم البشرة الحنطية، هاي الدرجة مثل ما تشوفون. حطيت ال foundation وحوزعه بهالاسفنجة. احب هاي الاسفنجة اكثر من ال beauty blender لانه توزع ال foundation ما تمتصه، انه ما تخلي منه كميات كبيرة اكثر من ال beauty blender. ملكة جمال. والحلو بهذا ال foundation انه طبقته مو كلش سميكة، صح انه هو full cover تغطية شاملة بس مو سميك. راح نستخدم هذا قلم الحاجب من ماركة ويبو مثل ما تشوفون، ماسكارا وقلم حاجب. ملكة جمال العالم، وملكة جمال، وملكة جمال الكون. هنستخدم هذا ال contour powder. طبعا انا ما احب ال contour اللي يكون دهني. ملكة جمال، ملكة هذا البلاجر مثل ما تشوفون رقمه 3، جمال العالم، يستخدم من هالمنطقة. وملكة جمال الكون. هستخدم هذا الكحل جوا العين. حموها بال shadow البني هذا مثل ما تشوفون، هذه الدرجة بهاي الفرشة. شعر طبيعي طبعا كلش لطيفة بالدمج. حستخدم هذا الايلاينر من ماركة ويبو. مثل ما تشوفون. طبعا هو كلش سلس للبنات المبتدئين بالميك اب. هسه بقت عندنا الماسكارا اللي هي مكثفة من ماركة ويبو كذلك. استخدم هاي الإضاءة من ماركة ويبو. تحديد من ماركة ويبو رقم 2 مثل ما تشوفون هسه وياكم. هستخدم هذا اللون البصلي من ماركة ويبو، درجة اللون 9. بما انه احنا مسوين ال look smoky غامق، فاكيد لازم لون الحمرة شوي يكون فاتح. طبعا خلصنا ال look مال سموكي حاليا، وهسه لبسنا العدسات، راح نسوي الشعر ونرجع لكم. Am I going like, can I like it? You know I'm down with you the nicest.